بغيتي توجدي العشاء وحرتي في هذا البرد اشنو غادي ديري؟ وكيف ما كتعرفوا البرد كيتعاشر غير مع الشربات اولا البيصاره اولا الحريره، يعني السوائل. المهم هنا غنقترح عليكم هاد الشوربة اللي كتجي زوينه، اللي داقها عندي كتعجبو. كنحتاجوا ليها شوية ديال القرعة خضراء، شوية ديال البورو، البصله، خيزو كيكون بزايد على الخضرة الاخرى، حبه وحده ديال المطيشه، حبه وحده ديال البطاطا، ما تكثروش البطاطا لانها كتبدل الذوق ديال الشوربه، قبيطه ديال الربيع مخلطه، شوية ديال الكروفات، واي نوع ديال الخضرة اخرى عندكم بغيتو تضيفوها ضيفوها، الملح، البزار، وتوابل ديال السمك، معلقه الزبدة وشوية ديال الزيت اللي كنديرهم في واحد الطنجره. كتخلطهم مزيان، كنضيف ليهم ديك الخضرة وكنبقى كنقلي فيها مع ديك العطريه اللي درت، الملحة والبزار وكنور الحوت اولا الضامات البنه. من بعد ما كتطلق داك الماء ديالها عاد كنرويوها بالماء سخون وكنخليها كطيب. من بعد ما طابت الشوربة هنا كنطحنوها. بغيتوها تجي جارية كتضيفوا لها شوية د الماء، بغيتوها عاقده راكم كتخليوها هكاك. كنرجعها للطنجره، كنضيف لها داك الكروفات ولا اي نوع ديال الحوت مع شوية ديال الربيع، وكتكون الشوربة ديالتنا موجوده، راها كتجي غزاله وبصحه.